هسه وين القاه؟ بيا ردها بيا غرفة. اقول لك هذا مو حج عليوي؟ اي يمه هو اكيد سمع ابويا مسوي عملية واجا. دير بالك، مو تقولي له ابوك مسوي عملية بواسير. لعد شو له يمه؟ يما استحي، مالش دخل، اني احلها وياه. كل الهلا بيك حجي، جابك صارت زحمة عليك. لا رحمة، ابو سعيد عزيز عليه، سمعت مسوي عملية مال بواسير. لا حجي، يا بواسير، سووا له عملية باذنه. اه سهلة ان شاء الله. تفضل حجي تفضل، هاي الغرفة مالته. حجي عمليته كل زينة، وإن شاء الله فد يوم أو يومين تطلع. بارك الله بيك دكتور، ما قصرت. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. هاي جابك يا اخوي، ليش تعبت روحك؟ انا كم مرة قايل لك لا تظل تحك بيها، بس انت ما تسمع الكلام. يا معود حجي دخيلك، جاي تحكي شنو حك بيها؟ مرة تطبب بصبعك، مرة سويتش السيارة، ما عايزك بس تطبب لك بطل بيبسي بيها، وهذا مكان حساس يا ابو سعيد. حجي هذا هم حظ جابك عليه. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل حجي. عمي عندك من هاي الحبايه المدري شو يسموها؟ حجي شو اسمها الحبايه اللي تريدها؟ هاي المال شو يسمونه، ما عرفتها؟ مال شنو حجي؟ هاي شبيك، هاي يسموها حبة السعادة، لونها ازرق. ها تقصد الفياجرا مو؟ اي رحم الله والديك، هي هاي. ام ايش قد حجي تريدها؟ ام ال50. والله حجي ام ال50 ما باقي عندي، عندي بس ام ال100. اي ماشي، اعطيني اياها. بس ها حجي عندك تسويها نصين. الحجية؟ لا حجي يا معود، صفي نيتك، الحباية سويها نصين. ابو علاوي سلامات سلامات، شنو داعمتك سيارة؟ لا والله يا اخويا ما داعمتني السيارة، صارت بيا دقة ما تسولف. يا معود احكي لي شنو سالفتك؟ هاي فترة الانتخابات صرت مهوال. مهوال شنو؟ يعني مهوس شي. افتهمت. وبعدين؟ اي فاني قلت ما طول الانتخابات على الابواب، خلي الم لي كم دينار مصرف للجهال. خوش حكي. وانا امشي شفت شادر منصوب وناس ملتمة تهوس وترقص والجدور تفور مبينة مال مفطح، فاكو زعاطيط بالشارع تقول شياطين. سألتهم بعد عمكم شنو هذا الشادر؟ قالوا هذا واحد مرشح للانتخابات وعازم الناس هاي كلها. هاي جتك عدلة بعد. يا عدلة، طلعوا ذول الشياطين يكذبون علي، طلع هذا عرس مو مرشح. وش سويت؟ من دخلت للشادر وشفت العريس لابس قاط ورباط قلت هو هذا المرشح، وكان لك اهوس له. اي ما بيها شي، عاشت ايدك. اي تسمع ايش هوست له اول مرة وقول عاشت ايدك. قول. قلت له من تصعد الكرسي سيفك لازم تحده، ولا تخلي حنان لسانها تمده، ترى الدورة تجي وهم تخلص المدة، ونطب وياك كونك رايد النجدة، وها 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 كون تريد نطب وياك خالك حاضر. اي وبعدين؟ وعينك ما تشوف الا النور، وكان تشتغل لك عليه بالعقل، بوكسات، بالتواثي، بالكراسي، وما حسيت لك بروحي الا وانا بالمستشفى. لك هاي غير شغله تعبانة. تسمع الشغلة الانقص منها، طلع الزلمة العريس مرته اسمها حنان، واني قصدي حنان الفتلاوي. لا بشرفك. اي والله وعيونك. وهسه صارت شغله عشاير ومقاومينه، واهلي شاردين من البيت يقولون شلون تريد تطب وياه على مرته ومنين تعرف اسمها. الله يسود وجهك على هاي السالفة. وهسه اني ناشدت رئيس الوزراء او رئيس الجمهورية اللي ما اعرف اسمه ان يتدخلون ويحلون مشكلتي، لان لو ما انتخاباتهم كان ما صارت بيها هاي الدقة. لا والله هاي من اللواقه مالتك يا اهلي جيت هوس له، دروح تستاهل اللي يصير بيك.